اجواء رهيبه هنا داخل المركب الرياضي الامير مولاي عبد الله بمدينه الرباط. نستمتع بهذا الحضور الجماهيري قبل من جانب العناصر الوطنيه في هذا اللقاء بمدينه الرباط. اذا مشاهدينا الكرام لحظات نشوفوا الانتظارات ونشوفوا ايضا الامكانيات اللي ممكن ان تجي من جانب العناصر، فيما العميد أنادو سيطمح لان يقود منتخب مدغشقر لمواجهه عناصر المنتخب الوطني المغربي باي عزيمه، باي طموح، باي يمكن خوض المنافسه مره اخرى العالميه. التاريخ الذي يعطي الارقام والدلالات والبدايه مغربيه، وانطلاقه هذا اللقاء وانطلاقه هذه المنافسه يبحث اليوم تمريره، محاوله الانسلال البحث من اجل التمرير عن طريق ناقص الزلزولي، ولكن لا تزال المحاوله مستمره. كره مغربيه بخارج القدم ممتازه داخل منطقه الجزاء، البحث عن تسجيل الهدف الاول. اي جهه، اي امكانيه واي لاعب يمكن ان تكون له هذه تكون مغربيه. عادت لصالح عناصر المنتخب الوطني المغربي عن طريق اللاعب سفيان مرابط. كره بهذه الشكل، ولكن في اخر المطاف مخالفه يقول الحكم. مخت الزملاء المصورين، كره تلف داخل منطقه الجزاء، البحث عن القائم الثاني. جول الاول. لم يطل صبره كثيرا، لم يصبر كثيرا، انه السيباري يضع الكره في الشباك في الدقيقه الرابعه من زمان الشوط الاول. مشاهدينا الكرام يعلن عن الهدف الاول، بدايه جيده جدا من جانب المنتخب الوطني. كره لعبت داخل منطقه الجزاء وهذا هو المطلوب، الكرات الثابته، الاستفاده من انصاف الفرص. لم يطل صبره بل كان طموحه صوب التسجيل، وذا كما فعل. السيباري يضع الكره في الشباك، يعلن عن الهدف الاول في هذه المواجهه. بدايه موفقه. لاحظوا التمريره في القائم الثاني، تموضع مثالي، ارتقاء امام مجموعه من اللاعبين ومباشره صوب المرمى في الزاويه. اختار الزاويه المناسبه، وضع الكره في الشباك. لاحظوا الارتقاء وحده في غياب الرقابه الدفاعيه، ويجيك الهدف الاول من جانب المنتخب الوطني المغربي. ممتاز. عبد الصمد عنده كرة العبور، المرور تعود مرة أخرى مغربية، تمريرة داخل منطقة الجزاء، فرصة التسديد، تسديدة ممتازة. تسديد، الاستعداد للتعامل مع هذه الكرة الثابتة. كرة تنفذ أمامية، عادت بالعمري، عندك دياز، الكعبي، ترسانة صراحة في نقطة ترحيل سمير ومن يقود المنتخب الملغاشي. كرة في الجهة اليمنى، سنعود إلى المدرب الوقت اللي يشوفون التمرير داخل منطقة الجزاء. هذه تمريرة عرضية ومنير محمدي يعطي التصويب المباشر، البحث عن الكرة المباشرة صوب المرمى أو التمرير والتطير. كرة تنفذ مباشرة في الجدار، لا تزال اليمنى. نصير مزراوي، نصير يمرر للجهة اليمنى، تمريرة ممتازة، دخول داخل منطقة الجزاء، محاولة جيدة، تسديدة، محاولة تسديد مرة أخرى. نصير كيلعب كرة داخل منطقة الجزاء، محاولة أمام لاحظوا 5 6 7 لاعبين ديال المنتخب الملغاشي كيلعبوا. هدوء فناء العمليه الهجوميه الان من جانب المنتخب الملغاشي، لكن ضغطوا اسماعيل سيباري. جول، والهدف الثاني للمنتخب الوطني المغربي. الخطا يكون مكلف. ضغط عالي من المنتخب الوطني المغربي على معترك منتخب مدغشقر. كيجي الهدف الثاني عن طريق اسماعيل السيباري. خطف الكره ثم بعد ذلك توجه مباشرة صوب المرمى، اختيار الزاوية المناسبة، وضع الكرة في شباك. حسرة كبيرة ديال اللاعب جوان نانزي في الوقت اللي فرحة كبيرة ديال اسماعيل السيباري. ثاني الأهداف مع انطلاقة هذه المقابلة. اسماعيل السيباري يضع الكرة في شباك، يعلن عن الهدف الثاني في اللقاء. لاحظوا الطريقه ديال الاستفاده من هذه الكره، ثم بعد ذلك ركنها في المكان المناسب بعيدا عن التغطيه الدفاعيه، استخلاص الكره في المكان الجيد، وبعد ذلك يضع الكره في الشباك. وهذا هو القناص، هذا هو اللاعب المطلوب في المنتخب، من انصاف الفرص يتمكن من تحقيق المطلوب.
خدا الكره مشى بها مباشره صوب المرمى، ما ضيعش. الصمد الزلزولي ممتاز. عبد الصمد خلق لهم مشكله في الجهه. عبد الصمد يمر تمريره ممتازه، فرصه الهدف كرة الوطني المغربي. بلال الخلوس يرفع كره داخل منطقه الجزاء، راسيه الجهه اليسرى. الخلوس لاحظوا الفنيات، المهاره ديالو، تمريره عرضيه، فرصه اسماعيل السيبا كياخذ تموضع ديالو مثالي، كان قريب باش انه يضع الكره في الشباك. كان بامكاننا نشوفوا الهدف الثالث. هذه عمليه هجوميه مره اخرى، محاوله لصالح المنتخب الوطني المغربي، تمريره، فرصه الهدف، كيضيع الهدف الثالث. يصدر الستار على الشوط الاول من عمر هذه المباراه. تمريره عرضيه، محاوله بهذه الكيفيه مباشره صوب الحارس. صغير السن كبير على العطاء، كبير في العطاء. نشوفوا هنا محاوله مغربيه ممتازه، السيباري بلال خلوس يسدد، ولكن لا تزال مستمره، لا تزال عند عبد الصمد الزلزولي باحثين على الهدف الثالث الان. عبد الصمد يسدد ايضا، كره لصالح المنتخب الوطني المغربي، محاوله الاختراق، دخول داخل منطقه الجزاء، فرصه شبيله تلقى بهذه الكيفيه من جانب المنتخب الوطني المغربي، خاصه في الرجال اليسرى. الان محاوله التمرير العرضي الجانبي ومباشره صوب الحارس. لاعب العين، لاعب الرجاوي السابق، طموحاته الان في بناء هذه العمليه الهجوميه. كره ممتازه، تسديده ومباشره الرباط، كره تنفذ داخل منطقه الجزاء، راسيه ممتازه، راسيه جميله، كان بالامكان انها تكون في مناحي سمير مرابط، ياسين جسيم، ايوب كعبي، وسفيان رحيم. نشوفوا هنا الارتقاء من شادريان امام الجميع، كان ممكن ان تكون في الشباك. ارتبك الدفاع، ارتبك الحارس، بل اصطدمت بقدمه، بعد ذلك غادرت، وكان بالامكان اللاعبين. هذه كره ممتازه اماميه، محاوله، لا تزال المنتخب الوطني، لا تزال كره وامكانيه الاستفاده منها على مستوى الخط الهجومي، ولكن بسرعه لعبت هذه الكره عند سفيان رحيمي. عنده كره سفيان رحيمي مشى اليسرى، كيحاول يخترق، يدخل داخل منطقه الجزاء، تمريره عرضيه، ولكن ينطلق سمير مرابط. عنده كره لاختراق المرور امام ثلاثه لاعبين، كره ممتازه، تمريره من سفيان لم يختار على الجهه اليمنى. عمليه هجوميه بهذه الكيفيه من جسيم يمر، يعبر الاول والثاني ويبحث عن الاختراق، ولكن الحكم يقدم. دياس ابراهيم يستعد لدخول، حتى المدافع يكون في وضعيه صعبه. لا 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 على مرور ممتاز، ضربه جزاء، ضرب مرابط. ونشوفوا هنا التدخل الاول ثم التدخل الثاني، وبعد ذلك سقوط ديال عزتين أناحي، هذه من زاويه اخرى. لاحظوا مر من اللاعب الاول ثم بعد ذلك داس القدم، رجل فوق. عبد الله بمدينه الرباط، سفيان رحيمي يتقدم، ثالث الاهداف مغربيه. سفيان رحيمي في الشباك الملغشيه يضع الكره بهذه الكيفيه، يعزف اسطوانه. سمير مرابط ممتازه، كره كتلعب عند ابراهيم دياز كيدخل داخل منطقه الجزاء، تسديده، كره ممتازه، جول ممتاز، انه الكعب.